مساء الخير عليكم وصحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا فطرتوا مليح وبخير وعلى خير. اليوم في caméra cachée رانا حكمنا pub، تقبضنا على وحده عزيزه عليكم. شكون هي؟ ليليا بويحياوي واللي معروفة بحمامه bien sûr. نروحوا نشوفوا مع بعض هاد la réaction تاعها. قلقناك شوية بصح نحبوك. نروحوا نشوفوا مع بعض، عاودوا نرجعوا لكم. ابتسامتي سر سعادتي. راني 26. قلت لهم لازم ال quatre ans هادو ما نعيشهم اخر. يا يورت حنينه. اليوم نكتشف وراء هاد الوجه البشوش إلى كاين وجه آخر ولا لا لا. من بعد الاستقبال الحار اللي حضرت به فنانتنا حمامة، رحنا directement les essais وين حمامة دارت مجهود كبير باش تعجبهم وباش دير لهم la pub. استعمل dentifrice، abonnez وارواح معايا في la liste. Dentifrice، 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 باش تولي artiste ما كان له تروح لل dentiste. استعمل dentifrice، abonnez وارواح معايا في la liste. يا ورد حنينه. يا ورد حنينه. يا ورد حنينه، يا ورد حنينه، ربي يهنينا، ربي يهنينا، ناكلو حتى يخرج من عينينا. يا وهذا ياورت ماشي طمينه. راهو جا المسؤول اللي خدمته يقلق les stars. كل واحدة قاعدة مخنوقه بكل خيرك، صوتها حتى ما طلعش بكل. انا قلت لك جيب واحدة مغنيه علشان صوتها، معليش اعطوها شوية فلوس وبرا تروحي. في صوتها ما فيش يا نسرين، انت قاعد نمد في فلوس يا هلبه يا نسرين. حمامه بدات تتقلق، ربي يسلكها على خير. شنو هذا الاسلوب يا نسرين؟ شنو هذا الاسلوب؟ اسمع، اي اي اي، شنو هذا الاسلوب يا نسرين؟ فلوس وماشي فلوس وما باليش واش. شنو هذا؟ اييه كارثة. كاع واش هدر حاجة، كاع واش هدر je m'en fous تاع ما عندهاش الصوت، صح ما عنديش الصوت on s'en fout، باش يقول لي اعطيها الدراهم وخليها تروح، ما يقوليش اعطيها الدراهم وتخليها تروح. Parce que كاع on est calme، كاع مربيين، كاع عاقلين، بصح يلحق moment يقيق عمرك واش قاس لي هنايا، اعطيها دراهم علاش؟ قولوا واش ماناش صايبين واش ناكلوا باش يقول لي هكذا. عمرك باش لحقت دارت هكذاك معناتها لحقها الموس العظم خو. لا لا montant تفهم عليه دوكا، خاف يدور عليا هذاك. لا ماشي مشكل، خمم في un montant تعيط لك. Je préfère نقول لك، je préfère نتفاهموا على كلش دوكا، on sait jamais نروح للقالمه ولا ما نقدرش. Le jour تاع tournage نعيطوا لك directement. Voilà تعيطوا لي 2 jours قبل ال tournage. بصح لا لا نتفاهموا على الشاك دوكا باش لا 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 مسيو سامر اسمح لي، انا هذا ما نديرش فيه confiance باش كي تجي الشاك تلقاه. لا كيش السيدة ما دير هاد الانسة ان شاء الله. المدعوه حمامه. حمامه ما يعرفهاش bien sûr، كي ما يعرفهاش هو على هنايا في الجزائر باش يعرفها. شنو هاد اللغة؟ لغة تاع اليهود العبرية. عباك ما قلتليش ما اسنا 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 اسنا، ما فهمتش. ما فهمتيش؟ ما فهمتش شنو كيفاش لغة تاع اليهود. ديه الله يسترك والله ماني قادرة نشوفو يا ديه. حتى الثانية لا Non jamais de la vie، jamais de la vie. اسنا اسنا من عندها. لا انا دراهمي ما نديهمش، كون ما تسينيش ال contrat هذه. علاش ما تديش دراهم؟ ما فهمتش. بصح ما فهمتش problème كيهود. Non لا لا s'il vous plaît. حمامة انت فنانة كوميدية محبوبة والشعب الجزائري كامل يعزك ويحبك بزاف بزاف، ونتمناو نشوفك في ادوار كوميدية جديدة. ربي يوفقك وصحة رمضانك. Désolée et اوف حكمتوني malgré والله je me suis dit impossible هذا رمضان يعاودوا يحكموني. سامحتك، c'est bon، سامحتك. اي صحة رمضانكم و عرفت شنو نهضر، صحة فطوركم. ميرسي.